السلام عليكم ومرحبا بكم في لاشين تاعنا لؤلؤة كويزيني جاتو. كي راكم البنات؟ نتمنى تكونوا قاع بخير وانتم تشوفوا في هاد لا فيديو. اليوم البنات اقترحت عليكم تحلية الفراولة بما انه رانا في موسم الفراولة. ولي فراز يعني راهم متواجدين ما شاء الله بكثرة وبسعر جد مناسب. الوغ نستغلوهم وندخلوهم دايما في تحلياتنا وفي لي طاخ تاوعنا. ويعني نحاولوا انه نستغلوهم قدر الامكان. فوالا كيما راكم تشوفوا التحلية تاعنا هذه البنات سهلة بالبزاف، مقادير جد بسيطة متواجدة في كل بيت، وتقدروا تعتمدوا هذه التحلية للشهر الفضيل ان شاء الله راه على الابواب. اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين يا رب العالمين. فوالا نروحو ديريكتومون للمقادير ونشوفوا واش نحتاجو في هاد التحلية نتاعنا تاع الطبقات. اول حاجه هنا عندنا 2 ملاعق تاع مايزينا ولا نشا. دونك نسحق فيها 2 ملاعق مايزينا، 2 ملاعق تاع بودرة شونتيي، و3 ملاعق تاع سكر. هنا عندي واحد 5 حبات كبار تاع فراولة كنت رابيتهم في لاغاب الخشينة. عندي علبة تاع بسكوي كاكاو كنت رحيته، وعندي وحدة جبن تاع بورسيون. عندي لا بات ارون فريز ونصف لتر تاع حليب. فوالا البنات هذه بالنسبة للمقادير تاع الطبقات الثلاثة، يعني هذا واش نحتاج في كامل التحلية. اول حاجه هنايا نسبقوا بلا كريم نديروها الطيب باش تبرد لنا باسكو نحتاجوها بارده، ما غاديش نخدموا بها وهي سخونه. دونك نحط هذاك نصف لتر تاع حليب، نزيد عليه 2 ملاعق معمرين مليح كبار نتاع نشا، ونزيد عليه هنايا بالنسبه للسكر البنات ما غاديش نحتاجو 3 ملاعق هذوك كامل في لاكريم، لا غادي ندير ملعقه واحده ونصف نتاع سكر، ونديرو كل شيء بارد في بارد. فوالا والكميه تاع السكر الاخرى اللي بقات غادي نخدموا بها لا مارميلاد تاع الفريز ولا الطبقه الثالثه تاع الفريز. نزيدو هنايا وحده جبن هذيك بورسيون، الا ما كاش عندكم تقدروا تستغنوا عليه، والا بغيتوا ديروا اكثر من وحده تقدروا تروحوا حتى لثلاثه تاع لي بورسيون. بزاف بزاف تبنلنا لا كريم وتعزز الذوق تاع الحليب. فوالا هنايا زدت عطر الفراولة مع هداك الجبن، وغادي نخلط كل شيء بارد في بارد كما قلت لكم، ونحطوها فوق النار حتى نشوفوها بدات تتقال وتدير لنا هذوك لي بول. هنا نجيب لي رامكان تاوعي ولا لي فيغين ولا كيما تبغوا، ندير هنايا فيهم هذيك القاعدة نتاع البسكوي المرحي. انا البنات هنا الكاطو اللي استعملته كاطو كاكاو، يليق تستعملوا بسكوي تاع كاكاو باسكو الكاكاو بزاف يتماشى مع الفراولة. واللي استعملته كما قلت لكم فيه الكريمه في الوسط، دونك رحيته به بديك الكريمه ما وخرتهاش. الوغ ما غاديش نحتاج نزيد له اي حاجه كقاعده. من نتوما الا استعملتو هذاك ماكاو ولا اللي يجو ناشفين ما فيهمش الكريمه ومشي حبه لاصقه مع حبه، دونك تقدروا تزيدوا له ملعقه تاع زبده دايبه مع ملعقه تاع عسل باش تخرج لكم كيما لا باس تاع تشيز كيك. هنايا بعد ما طابت لا كريم تاعي شوفوا كيفاش ولات. وما جاتنيش عاقده بزاف كما راكم تشوفوا جات ليس. وخرتها درتها في علبه بلاستيكيه وخليتها في المجمد باش تبرد لي بالخف باسكو نحتاجوها بارده كما قلت لكم. ونروحوا ديريكتومون نوجدوا الطبقه الثالثه واللي هي لا مارميلاد نتاع لي فريز، يعني تقريبا كيما المربى، مي ماهيش حلوه بزاف كيما لا كونفيتور، هذه تجي ناقصه حلاوه وتجي بنينه. دونك هنا حطيت هذيك الفراولة المرابية هذيك تاعي، زدت عليها ملعقة كبيرة ونصف تاع سكر، وغادي نحطها فوق النار على نار هادئة البنات باش تتفاعل هذيك الفراولة مع السكر تبدا تطلق لنا في الماء، ونخلوها توجور ا فو دو حتى طيب لنا وتعقد وتولي ابوبري كيما لا كونفيتور. دونك هنا نخلطو غير بالعقل كيما قلت لكم والنار توجور ناقصه. فوالا شوف كيفاش بدات تغلي معانا. هنا نتبعوها غير بالعقل، هادوك الفقاعات غادي تشكلهم من بعد تبدا تتشكل لنا الرغوه. هذيك الرغوه البنات ضروري نوخروها. دونك كيما راكم تشوفوا معايا دوك نوخرها هنايا غير بشويه.
باسكو كيما على بالكم لي فريز يجوا شوية فيهم واحد لاسيديتي، وهنا كي نطيبوهم مع السكر غادي هاديك لاسيديتي تفرزها الفراولة على شكل هاد الرغوة، دونك ضروري نوخروها باش ما تخرجناش لا مارميلاد تاعنا حامضة. فوالا هنايا بعد ما طابت سي بون راني طفيت عليها وخليتها تبرد كوتي. جبت هنا لا كريم تاعي تاع الجبن والفراولة اللي كانت بردت في الكونجيلاتور. غادي البنات نزيد لها لا بودر شونتيي، نزيدها لها هكذا بودر، ما تخلطوا لها لا ما لا حليب لا والو. دونك نحطوا 2 ملاعق تاع بودرة شونتيي نخلطوها مليح، غير قسمة ندخلوها في لا كريم تاعنا، ونجيبو الباتور هنايا باش ما يبقاش يطاير لنا هذاك البودر. دونك فوالا نخلطو مليح مليح بالباتور، نروحو معاه غير بالعقل حتى السرعة القصوى، حتى تشوفوا لاباري تاعنا ولا لا كريم تاعنا هادي تولي ليس، ما يوليش فيها هادوك لي غرومون، وتاني يتضاعف تقريبا، يعني نوعا ما يتضاعف الحجم تاعها، باسكو لا بودر شونتيي كيما على بالكم تزيد تطلعها لنا وتزيد لها بنة هايلة هايلة بالبزاف. فوالا دركا البنات لا كريم تاعنا راهي بخيت وراهي متوازنه تري تري بيان في الحلاوه، باسكو من قبل كانت ناقصه شويه حلاوه، في نصف لتر درنا غير مغرف ونص تاع سكر، مي دروك ساي سي بون راه الحلاوه تاعها متوازنه مع لا شونتيي اللي زدناها لها. غادي نحطها هنايا دون اون بوش غير باش تجيني الخدمه نقيه، نتوما حطوا عادي بالمغرفه. غادي نديرها في بوش ادوي ونيطاليها فوق البسكوي هذاك اللي كنا درناه من قبل كقاعده. فوالا البنات، هنا غادي نحط لا كريم تاعي بلا بوش، ومن بعدها غادي نعاود ليسيها بالدهر تاع المغرفه باش تسهل عليا عمليه سكب المارميلاد هذيك، ما تقعدش هكذا متحجره. دونك فوالا كيما راكم تشوفوا راني نليسي فيها ونخليهم دو كوتي يبردوا شويه، من بعد نجيب هذيك لا مارميلاد سخونه نحطها من الفوق، غادي تتمشى لي وحدها. دونك ماشي سي با اون ايتاب اللي هي بزاف ضروريه باش تشوفوها، باسكو ساهله تحطوها غير هكذا، ما بغيتش لا فيديو تجيني طويله بزاف. هذه هي البنات بالنسبه للتحليه تاعنا لنهار اليوم، كما شفتوا سهله بالبزاف، خطوات بسيطه مقادير بسيطه، وانتم حضرتوا ألذ واجمل تحليه كما راكم تشوفوا بزاف هايله في المنظر ولذيذه لذيذه، يعني جربوها بزاف بزاف بزاف، المذاق تاعها غادي يعجبكم انا متاكده. خلوا لي رايكم في التعليقات. هنا غادي نقرب لكم اون فيغين باش تشوفوا كيفاش يعني يجوا الطبقات باينين، وغادي نسيي يعني نوريكم مغرف كيفاش تجي من الداخل. فوالا كيما قلت لكم يجي هذيك لا كريم تاع اللي درناها بعطر الفراولة والجبن، تجي تقريبا البنات كيما لا كريم مع باردة وكاع، يعني تجي ولا اروع. نتمنى تجربوها وتخلوا لي رايكم في التعليقات حبيباتي. هذه بالنسبه للفيديو تاعنا لنهار اليوم، نتمنى كانت عجبتكم والفيديو كان خفيف عليكم. تلاقوا في فيديو اخر وصفه اخرى ان شاء الله.